بسم الله الرحمن الرحيم نادي عليا مزهر العجائب نادي عليا مزهر العجائب تجده عونا لك في النوائب تجده عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي كل هم وغم سينجلي بعزمتك يا الله بعزمتك يا الله بنبوتك يا محمد صلى الله عليه وسلم بنبوتك يا محمد وبولايتك يا علي يا علي يا علي